الفيديوهات المكذوبة قاعدة تنتشر، وشركة كورية طلع لنا جوال بأجنحة، وسامسونج نزل الجوال ب15,000. إيش أكثر من كذا يصير؟ إنه الماسكات هي الحل الأمثل، لأن الشيلدز أو الدروع طلع فيها مشكلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. من جد ما قدرت أتمالك نفسي في البداية وجبت سالفة الصينيين في كل الأحوال. المهم خلينا نرجع للحلقة. وأول خبر لما نتكلم على الأقنعة وأيضا الشيلدز اللي هي الدروع اللي نلبسها أثناء الجائحة واللي المفروض تحمينا في University of Florida. لما نتكلم على قسم خاص في العلوم والهندسة، نتكلموا في آخر الأبحاث اللي سووها من خلال مراقبة رذاذ اللي يطلع من الأفم لبعض الأشخاص اللي كانوا تحت الدراسة. بيّنوا إنه لبس القناع وأنواع محددة من الأقنعة زي اللي قاعدة تنصح فيها السلطات والجهات الرسمية هنا أفضل من الشيلد اللي هو الدرع اللي قاعد يستخدم معانا، وأيضا قاعدين نحطه عند أطفالنا كون إنه مريح أكثر لهم. الفكرة إنه الرذاذ اللي قاعد يطلع يمكن هو اللي حامل الفيروس حق نفس الجائحة، فبالتالي حينتقل للناس حتى لو إحنا حاطين درع من خلال الهواء، بالذات لو صار عطسة أو صار كلام فيه رذاذ كثير أو حاجة زي كذا. ولكن لما يكون في ماسك، فرص مسك نفس الرذاذ أكبر بكثير إذا أنت تستخدم الماسك الصحيح وإذا أنت تستخدم الماسك الصحيح. فبالتالي الدراسة هذه تبين لنا أشياء جدا كثيرة المفروض نوعالها مع موضوع الأقنعة. بحط لكم رابط الفيديو اللي طلع من نفس الدراسة، شيء جدا مهم تشوفوه. برضو بذكركم في آخر الحلقة عشان تكمل مع بعض، أوكي؟ لأنه في أخبار الصينيين. قبل ما اروح للصينيين خليني مع الامريكان. حلوه دي. AMC وفي المملكه العربيه السعوديه اخيرا جت سينما تجيب لنا اتموس بطريقه كامله، وتجربه اتموس سويت عنها فيديو في سينمات الولايات المتحده الامريكيه، ونقدر نقول البراند الامريكي لا نفس دور العرض. سويت تجربه في الصوتيات وكانت شيء مره رايق. AMC حتى نفسهم فتحوا فرعين عندنا في الرياض وقاعده تفتح فروع اكثر. برنامج الولاء اللي موجود عندهم قاعد يسوي تحدي مره رايق للسوق هنا في المملكة العربية السعودية، وبحط لكم رابط تفاصيل أكثر عن هالبرنامج. ولكن الفكرة، هل بنرجع لدور السينما؟ يرجع الناس براحتهم يروحوا للسينما ويرتاحوا هناك ويخوضوا تجربة الأفلام من جديد أو لا؟ الخسائر اللي قاعدة تتكبدها شركات الإنتاج العالمية ضخمة. فمين الشركات اللي دخلت على الخط عشان تنتج محتوى أكثر وأكثر؟ أعطيكم أحد هذه الشركات. علي بابا، تعرفوا علي بابا؟ موقع علي بابا، أوكي، اللي هو علي إكسبرس مدري إيش. عندهم شركة إنتاج أفلام، وعلى فكرة الأفلام هذه اللي أنتم قاعدين تشوفوها أمامكم هذه كلها من إنتاجهم. نعم، صينيين. راح الخبر اللي بعده أحسن، صح؟ وفي الولايات المتحدة الأمريكية 15 من ديسمبر هو آخر فرصة لتيك توك نفسهم لإتمام عملية البيع مع أحد الشركات الأمريكية، أو أنهم حياخذوا الحجب الكامل في الولايات المتحدة الأمريكية. فالموضوع مرة قرب، وقاعدين نشوف العدد التنازلي باقي تقريبا 11 يوم إلين هذاك التاريخ ونشوف إيش يصير. توعدت الولايات المتحدة الأمريكية هواوي عملاق التقنية الصيني، وبالفعل طبقوا أكثر من حاجة، وشفنا الخسائر اللي تكبدتها نفس هواوي والسمعة اللي صارت عند بعض الأجهزة حقتهم رغم كفاءة الصناعة والجودة، إلا فقط عشان السوفت وير اللي تعودنا عليه وخدمات جوجل مو موجودة. وإيش صار فيهم؟ ننتظر ونشوف. شهر سبتمبر واضح انه بيكون يحمس بين الاشياء اللي مرة قوية وبين الاشياء اللي مشي حالك. فمثلا الاشياء اللي مرة قوية، لوسيد والمؤتمر حقهم خلاص قرب، والسيارة الكهربائية اللي حتتفوق المفروض الى الحين على ورق حسب كلامهم على نفس تسلا، والمؤتمر حقهم باقي له 6 ايام. ولو تكلمنا على مؤتمر عن نفسي، يعني بشوف وش الفكرة حقته اللي هي شركة LG والجوال اللي بأجنحة. نعم، جوال بأجنحة، والمفروض انه يطلع. المهم نتكلم على المؤتمر حق LG حيكون ب 14 سبتمبر وبعطيكم الأخبار. والشيء اللي حمس أكثر كان انفيديا، ولما أطلقت انفيديا الكروت الجديدة اللي تشكل ضربة جدا قوية لشركة AMD وصناعة نفس كروت معالجة الصور. نتكلم على ال 3070 3080 3090، قدرة جدا عالية، أسعار كسروا فيها المنافسة، ابتداء من $500 وترتفع الأسعار ل $1300. فنعرف إنه أقل كرت يعطيكم 8K.
في اكثر من كذا شيء يقدر يصير من ناحيه الالعاب. الري تريسنج صار موضوع بيسك. محمد الحضراني سوى فيديو اختصر فيه اهم اعلانات المؤتمر، فانصحكم انكم تشوفوه، وبرضه اذكركم في نهايه الحلقه. الفكره انه انفيديا قاعده تدخل على نفس المعالجات الرسوميه والكروت حقت المعالجه الرسوميه بشكل جدا قوي. شركائهم كثار في مجال التكنولوجيا، ومتشوق لشيء قوي مع صدور هالكرت اللي يمكن تشوفوا عندنا شيء مره رايق عنه قريبا جدا. فالمهم يبيلكم تكونوا مشتركين في القناة ومفعلين التنبيهات، واكيد ما فاتتكم التغطية اللي سويناها لنفس سامسونج وجديدهم السامسونج جالكسي زي فول 2. سويت النظرة الأولى، الجهاز بصراحة مرة رايق، الجهاز يخليك تدمن عليه تحبه على طول، ونتكلم على قدرة مرة رايقة للي يحبوا تعدد المهام، اللي يحبوا جوالهم يعتمدوا عليه بشكل كامل. وأتوقع ببساطة هذا أحد الأجهزة اللي يقدروا الأشخاص يعيشوا معه بدون ما يكون عندهم كمبيوتر بشكل كامل. موجود عندكم الوايرلس ديكس، فقط إذا قابلية التطبيقات اللي موجودة في حياتكم على هالجهاز أموركم طيبة وتنحل الأمور. ولكن توم براون نجل نسخة ب15,000 ريال تقريبا، معليش يعني ينتج 5,000 منها، بس 15,000 رجعني الوضع لنفس النسخ اللي كانت تيجي مع هواوي والميت اكس، ونتكلم بسعر يوصل ل10,000. الحين سامسونج سوت التخصيص والنسخة الخاصة مع توم براون، والنتيجة 15,000 ريال. شوف تنباع او لا؟ ايش رايكم، تنباع ولا لا؟ اعطونا في التعليقات. وشو محرك التحقق اللي طلعوه مايكروسوفت؟ بكل بساطة فريم بفريم هتبدأ مايكروسوفت في الفيديو اللي انت تعطيهم اياه يحاولوا يشوفوا هل الفيديو هذا حقيقي او في اي جزئية فيك. الجزئيات الفيك اللي مو حقيقية حتبين عدم مصداقية هذا الفيديو. الفكرة مش انه حيكون في فيديوهات محررة او معدل عليها الوان، الفكرة انه يكون في فيديوهات لم يصنعها اصحابها اصلا. يعني شوفوا الفيديو التالي هذا ترى واحد من الشباب عندنا، واحد من الشباب مرسله على احد الجروبات مستخدم احد التطبيقات الصينية، طمست نفس التطبيق الصيني هذا، ما ابغى الناس تعتمد عليه. الفكرة انه نفس التقنيات حقات الوجيه والترهيم حق الوجيه حتمكن الناس من اصدار فيديوهات مكذوبة بشكل جدا كبير. ولو لاحظنا بعض الفلاتر اللي طلعت في بعض تطبيقات التواصل الاجتماعي تعطيك امكانية وقابلية انك تغير وجهك بوجه ثاني وتنتج فيديوهات. الامر حيكون مرعب لانه هذه اشياء بسيطة التطبيقات، ما بالكم لما كمبيوترات بقدرات عالية تتمم مسألة إنتاج الفيديوهات المكذوبة. يمكن نلاقي مشاكل تصل إلى مشاكل دولية بسبب هذه الفيديوهات. فعشان كذا مايكروسوفت جدا حريصة أنه يكون في محرك بحث، وأتوقع كثير من الشركات سبقتهم أدوبي مايكروسوفت، ولكن أتوقع كثير من الشركات هتبدأ تحط وتمكن قابلية التحقق من الفيديوهات علشان الكذب والنصب واللعب على الناس ما ينتشر أكثر وأكثر من هذا الباب. واختم الخبر الأخير مع تويتر، لما نتكلم على تثبيت التويتات، وأنه نفس الهاشتاجات يمكن تثبت التويتة الأساسية اللي بدأت هذا الهاشتاج في بداية الثريد. في عادة نفس المنصة الاجتماعية كل ما لقينا ترند هاشتاج ترند حنضغط على نفس هذا الهاشتاج بغض النظر عن اسمه، حنشوف كثير من الناس مشاركين فيه. في العادة التويتات الأساسية اللي موجودة وتبان لنا مو هي اللي أنشأت هذا الهاشتاج، فبالتالي يمكن يكون في تسويق كثير، لعب لف ودوران، ما يكون في واقعية، وتلاقينا بعض الأحيان وكثير من الأحيان نبحث عن وش الموضوع الأساسي اللي مطلع هذا الهاشتاج. فهنا تويتر لو مكنت هذه الخاصية، أو بلا صح حتمكن هالخاصية وحتبدأ هالخاصية تظهر لنا كلنا بشكل جدا قريب، حنعرف مين اللي بدأ الهاشتاج، وبالتأكيد منها نعرف دولته، ومنها أيضا نعرف الجهاز اللي بدأ فيه هذا الهاشتاج، عشان ساعتها لما نعرف أي واحد قاعد يسوق للجهاز وهو يستخدم منصة ثانية ينفضح على طول. نهاية الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. فيديوان تحدثت عنهم في هذه الحلقة، الفيديو الأول اللي هو حق نفس البحث اللي سووه في العطس وكيف إنه الشيلد ما حيقي بل إنه الماسك هو الأفضل، والفيديو الثاني اختصر المؤتمر حق انفيديا من محمد الحضراني، كل الروابط في الوصف. اشوفكم على خير باذن واحد احد.